السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم درت معكم فيديو جديد ونهار جديد. نتمنى تدعموني بلي لايك وابوني وتفعيل الجرس، ما تنساونيش. اليوم خرجت البنيه ديالي، مشيت قضيت واحد الغرض من تما، جينا نشوفوا هذا المنظر الزوين الرائع. سبحان الله، هذا المنظر الجميل. مشينا درنا شويه، سقينا عويناتنا، فوجنا شويه في هذه البلاصه اللي زوينه صراحه. شي واحد ما يسخي يجي من هذه البلاصه، والحمد لله على نعمه الله سبحانه وتعالى. الصراحه البلاد ديالنا زوينه بزاف وفيها ما يتشاف، زوينه رائعه. شوفوا تبارك الله هذا المنظر شحال زوين في هذا الصباح. والله العظيم الا انا ما سخيتش نجي من هنايا الصراحه، ما سخيتش، ولكن الظروف هي اللي خلاتني انني نرجع. المهم درت غير دوره خفيفه، ماشي بقيت بزاف ديال الوقت هنايا الصراحه. هو عجبني الحال، ولكن رجعت للدار ما عندي ما ندير. المهم جينا نسقيو عويناتنا شويه، مبقاوش الدار راك طلع في الراس. بغينا نبدلو الجو شويه. شوفوا تبارك الله، شوفوا بلاصه زوينه ونقيه بزاف. سبحان الله، صراحه بلاصه رائعه. والبنيه ديالي هي جبل الحال هنايا، كنقول لها يلا ما بغاش تمشي، كتقول لي بلاتي يا ماما نبقاو. اجي نبقاو ماما والو، والله الا ديتها بالبكا. عجبها الحال هنايا صراحه، اول مره غادي نديها هنا لهاد البلاصه، وعجبها الحال بزاف. ايوا ان شاء الله نعاودو نمشيو ليها مره اخرى، ما تكونش هذه غير المره الاولى. نعاودو ان شاء الله نديرو فيها شي جوله خفيفه. ايوا نسقيو فيها ثاني عويناتنا، ونديو ليها ثاني الوليدات، نجلسو شويه يكون عندنا الوقت ونجلسو فيها شحال. اما دابا درت فيها غير جوله خفيفه، ماشي شي جلست فيها يعني شي وقت كبير، غير شويه وصافي. وقلت نبارطاجي معكم هذا المنظر الزوين الرائع. بصراحه مشيت لهاد البلاصه وما قدرتش انني ما نصورش هذا المكان. شوفوا كيف داير تبارك الله. ومع في الصباح كتكون الدنيا زوينه وما كاينينش الناس بزاف لا والو، يعني الدنيا ساق لما كاينش لا رواج لا والو، كيكون غير صوت العصافير. سبحان الله، الصراحه هاد البلاصه زوينه بزاف، ونتمنوا تزوروها وتمشيو ولادي والوليدات يلعبوا شويه ويفوجوا ويدوروا شويه. الانسان ما يبقاش غير جالس ديما في الدار. صراحه كما قلت لكم الدار شويه كتجيب الملل، انسان ما يلقى ما يدير يهز الوليدات ديالو، يدير ليهم كسكروت ديالهم داكشي ويديهم يبركوا شويه يلعبوا يدوروا يفوجوا شويه يبدلوا الحيوط كما كنقولوا. ايوا شوفوا تبارك الله، شوفوا الدنيا زوينه. والله العظيم انا والله ما سخيت نجي، ولكن الظروف يعني كان خصني نرجع للدار. شوفوا تبارك الله، نخليكم سقيو عويناتكم شويه معايا. شفتوا تبارك الله على جو كيدير، جو الصباح زوين. سبحان الله، صراحة كما قلت لكم بلادنا والله فيها ما يتشاف. الانسان اذا لقى شي فرصة بحال هكا يعني يخرج ويخرج وليداته ويدور وداكشي، يمشي يفوج ويخرج. سبحان الله. شوفوا معايا، بقاو معايا، انا بارطاجيت معكم كل شيء، داكشي اللي شفت انايا بارطاجيته معكم باش نتوما تشوفوا معايا هاد البلاصه. الا بغيتو تمشيو ولا شي نهار، ولا بغيتو تمشيو تفوجوا ديو وليداتكم،
ما فيها باس الانسان واحد النهار في السيمانه بحال هكا يكونوا الوليدات جالسين من المدرسه ما قارينش، ويمشي الانسان يجلس شويه تمايا يفوج، يخلي الوليدات يلعبوا شويه. شوفوا المكان تا زوين الصراحه، شفتوا البلاصه كيفاش نقيه وزوينه. المهم نتمنى هاد البلاصه تكون عجباتكم، و انا مشيت ليها وقلت نبارطاجيها مع المشاهدين ديالي باش حتى هما يشوفوا هاد الاجواء كي دايره. اجواء زوينه ورائعه الصراحه. شوف تبارك الله ما شاء الله، يعني بلاصه في المستوى. بنيه ديالي مسخاتش تجي من تما، كنقولها اجي ما بغاش تمشي معايا، بزز باش هزيتها ديتها. شفتي تبارك الله الدنيا رائعه وزوينه ما شاء الله. اصلا داك الجو سبحان الله ديال الصباح كيكون زوين زوين، كيكون شتي المناظر كيفاش دايره والجو كيفاش داير سبحان الله. مكان في المستوى. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم وتشوفوا معايا هذه المناظر الزوينه، هذه المناظر الخلابه. اي حاجه زوينه انا كنبارطاجيها مع المشاهدين ديالي، الحاجه اللي تتعجبني انايا كنبغي نبارطاجيها معكم، ما كنبغيش نفلتها الصراحه. كنقول باش المشاهدين ديالي تما يتفرجوا معايا في هذا الشيء اللي كنشوف انايا بعويناتي. المهم نتمنى هاد البلاصه تكون عجباتكم يا ربي، ونتمنى منكم تدعموني في القناه ديالي يوميات ساره، وان شاء الله اي حاجه جديده نبارطاجيها معاكم، اي حاجه كنديرها نبارطاجيها معاكم، اي فيديو غيوصلكم ان شاء الله. بقاو معايا شوفوا المناظر. يلا المشاهدين ديالي، نتمنى هذا الفيديو يعجبكم، وما تنساوش تدعموني في القناة ديالي ان شاء الله. وشكرا على المشاركة ديالكم في القناة ديالي، وان شاء الله اي حاجة جديدة غادي نلوحها لكم، ونتمنى نكون خفيفة على قلوبكم يا ربي. وشكرا لكم بزاف. يا الله مع السلامة، إلى فيديو قادم إن شاء الله يا ربي، إلى فلوق جديد وفيديو جديد.